ولا في كرهبة sport ولبس منقالة ولابس كوستيومات وعندي دار كالقصر، علاش تسخف عليا العباد؟ العباد باش تشمت فيا، مش normal. طحانة encore واحد puissant كلام. باهي، donc ماهمش يجيو spontanément يقولوا والله عيب عليهم كل شيء، ما فماش spontané في الدنيا. باهي، قلت انا باهي déjà ناخذوها ال négatif هذا تولي positif. شو عندي؟ عندي تلفزة هكا ولا لا؟ donc je suis puissant. نخرج من حكاية شبي العباد ما استخفتش عليا وتعاطفت معايا، نمشي لحكاية التهديد. حطيت liste فيها 50 واحد، منهم الباجي قايد السبسي. بسم الله، نمشي. عسلامة سي الباجي، شنو احوالك؟ لاباس؟ مرتو اللي هنا تسمع سي الباجي، هذوما عملوا لي هكا وعملوا لي هكا وعملوا لي هكا، كلهم يقولوا لي شفت. لا، مش هكا، انا راني باش نتحاكم من الجمعة الجاية، راهو اللي ما يجينيش نحطو. انا بكل صراحة شو راهو ما عادش نجم، ما عادش يجي للتلفزة، انا في التلفزة ما عادش نجي. ماذا بيا؟ قال لي انا ما عندي مدة ما لبستش الروبة. دخلت مرته قالت له واه يا سيدي امشي. تذكر كي لبست الروبة، لبست الروبة يا سيدي، انا هزيته بالسيف بالغالي، قلبت اللعبة راهو كيك، وعملت liste وحطيت فيها تقريبا 50 واحد، وكلهم مشيت لهم قلت لهم باش تجي ولا راسك باش نطيرهولك. انت الرحمة لا ما عادش تجي راك انت التلفزة وفيت انت، انا كان نعرف ننقب ربك التلفزة ما عادش تجي. كلهم جاوا ما حدا بغل، بغل اللي هو اسمه نجيب الشافعي. البغل هذاك هو وين هذيك اللي معاه، شكون اللي لهم كجوز ياسين ابراهيم. وقفوا وقتها ولات اسمها جمهورية قال لهم نحن شو دخلنا ما نمشوش الغادي تغذى بالنهضة، on n'a aucun intérêt politique. انا نهار الواحد ريكل خاطر احنا كي خلطنا انا في المحكمة وقفنا في المشتل، احنا قاعدين وحركة النهضة عملت بيان قالت لا ما حقهمش ومش معقول ما يلزمش يتحاكم وما يلزمش. النهضة بس خرجت البيان. انا راكب قالوا مية، قلت يا مية عايش اختي باش نموت انا، يلزم نوري لي مش عارفتي ولا تعاركت العباد الكل، لازم نقلبها، فهمت؟ يا مية اختي ما تدخلش، اقف قدام المحكمة من تالي، اعمل تصريح وروح. سي نجيب قلت له يا نجيب قلت عليا من 2011 هذيك 2016، 5 سنين، نجيب الشيبي جا ثلاث مرات y compris الحملة الانتخابية فسخ، والاخر ابراهيم فسخ ومية كيف كيف. ابراهيم بعد رجع لهنا وعملت غلطه في حياتي. علاش؟ على خاطر فتحي العبيدي جاء، فتحي العبيدي ضاع خرج من هنا كل شيء وعاود شفت شوية في عندهم، هما جابوا لي لهنا، طلق السماح plus ou moins. شو عملنا؟ كيفاش افاق جابت huit députés؟ تحب نقول لكم نرجع للفيلم نهار الاثنين في الانتخابات، نهار الاثنين عملت bande-annonce وحطيت trois invités، الباجي مسجل، ياسين ابراهيم، وخذينا الغنوشي في البوديوم نتاعو. donc قلت حصريا على نسمة نهار الثاني تاع الانتخابات، وحطه هو في وسطهم، في الوسط ياسين ابراهيم، فهمت؟ وحتى يعطينا exposition في اخر النهار. كي تعرف انت تاخذ من عند الزيتون فرصة عند والجبعه حطيناها. كي تجي زرهوني اللي جاب les élections à 0,01 près جاتها زرهوني تعمل البحث، حاب تفهم انت شنو هو الانتخابات الرئاسيه. قال خذا 1000 واحد، قال لهم انتم صوتوا basé sur quoi؟ 68% من العباد des gens c'est la télé والتلفزة خير. بس انا قلت لكم راهو غريب ياسر باش تفهموا مليح شنو هو الفرق. نعرفوا deux 6% انترنت، incroyable. 3 5% les radios، 4 2% جرايد les journaux، 1% les meetings. Attends les mecs. في دارك خير معناها، في دارك. صحبني ولا نموت. ريتهم les radios موزايك وهذا 5%. تعرف انت نهار المزمر نحن يتفرج مليون، فهمت؟ موزايك كان في top تاع 200,000 راجل يسمعوا au moins خمسة مرات في النهارات الباهيين، نعملوا 2.5 هما يقعدوا 200,000، فهمت؟ هذه هي الحكاية باش تفهموني، y a rien d'autre. وفي التلابس كان جاء قال في التلابس شكون اثر عليك من التلابس، راهو في 100% 50 نسمة الاخرين يفرحوا. فما ligne éditoriale تاع اسمه تاع فوق مع شكون هاكا، مرة ضد الاخوانجيه، بعد عندهم واحد جابوا الباجي، وبعد جابوا سليم رياحي عنده فلوس شريها. في اخر وقت ils ont annulé l'interview. سليم رياحي حضر في روحه لابس كسوه وجاي باش يطلع، فهمت؟ وهما محسن كلم واحد جابوا الباجي في عوض هو، عداو الباجي. نحسبوا بالنهارات، نزلوا 6 ايام كل نهار. الاخر جاي قال له اسمه سامي الفهري برا روح، لا لا جاني الباجي تو، فهمت؟ انا par exemple جاوني جماعة المرزوقي هنا قعدوا يمدحوا يمدحوا يمدحوا، قلت OK ال deuxième tour نهار الخميس، قلت نهار السبت، نهار الجمعة تقف ونهار السبت فراغ ونهار الأحد تجي الانتخابات. وقت اللي انا خممت بيه قلت له هذا كي ماضي عديت وانا في القبة كوقتها، في الاخر واحد هز الكرهبة نتاعو وهو جاي في اثنين كلمني، قلت لهم لا ما نجمش، بطلت، فهمت؟ تعرف شو عملوا؟ مشى لحنبعل، هو il était prévu، هو il était prévu نهار الاربعاء في حنبعل. كي قلت له انا راك نهار الخميس في نسمه، il a annulé حنبعل في نسمه. كي annulé ت وانا في الحقيقه، مشى لحنبعل قرا كرهبته في ال parking، قال ما نخش الا ما نتعدى، وبعد تعدى. وفاز فما واحد غادي ما نعرفش شكون ولا ما نجمش حتى يعني programme. صحيح. وهو قاعد يتكلم حتى في الشركاء. ريتها انترنت نتاعكم وفيسبوك واو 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 واو، في الاخر قداش؟ 6%. هيك ريناه احنا قد نقول وعلاش الجماعة حبوا يعملوا تاسعة والنهضة شريت حنبعل وبعد عملت اسمها الزيتونة والمتوسط اللي ولات. انت برا شوف اليوم ريت les dernières statistiques حطوهم تو في الصيافي ناخذ ضغط ايش نقول هاي سيدي les audiences تاع juillet 2016، نسمة 20.2، وطنية 14، حوار 11، حنبعل 8، فرانس 24 7، وطنية 2 4، MBC 12، ناسيونال جيوغرافيك 2، التاسعة 2. شنو؟ الجزيرة 1.8، الجنوبية 1.2، العربية 1.2، الزيتونة 1.1، وزي ألوان 1.1. وين MTV؟ For the next episode. نظفوه صواب ولا لا؟ فهمت معناتها؟ احنا توا ما نحطوش على ظهرنا المحكمة الإدارية sur les 20 prochaines années. فهمت شنو؟ Par contre نجم نضربوه différemment. معناتها بالقضاء، بال administratif، بالواحد et cetera. تو انت الرئاسة تحب تقتل شوية. شد لهم من هنا على القانون المسلم.